سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم بعد عودة تقريبا 2 mois de vacances. اليوم جبت لكم وصفة رائعة جدا، اذا elle est très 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 bonne et très parfumée، اللي هي لو كوسكوس رويال. على سميناه رويال لانه il est constitué de 3 viandes، فيه 3 انواع من اللحوم اللي هي اللحم الغنمي، فيه لي ميرغاز والدجاج. اما لا صوص فهي ستون صوص روج عاديه جدا، اذا مخدومه بالبصل، طوماطيش تاع الحب، طوماط كونسونطري اي بيان سور لي بواشيش. الخضره كل واحد واش يحب. انا ندير القرعه، الزروديه، اللفت وشويه بطاطا. هنا ندير الزيت شويه سمين، نديرو البصل، نديرو اللحم تاعنا، هنا السر كما قلت لكم دائما في الطياب هو التقليه، يعني يفو فريمون فيغ ميجوتي لا فيوند لي زانيون. هذا هو السر في كامل الطياب باش يجي بنين. دونك لازم اون برون نوتر طون باش نقليو، يفو فريمون ايمي سا. بالنسبه للتوابل نديرو عندنا فلفل كحل، زنجبيل، كركم، فلفل احمر، بابريكا، وراس الحانوت بيان سور الملح. هنا بالنسبه للدجاج ما نطيبوش مع اللحم باسكو ما يتبدلش لو غو تاع اللحم في المرقه. دونك نديروهم في الفور. دونك نديرو اون بتيت ماريناد بيان سور افيك دو لويل دوليف جينيروزمون، ونديرو نفس التوابل، ملح، فوالا، عكري، راس الحانوت، فلفل كحل، كركم، اللي ما يحبش الكركم يقدر يدير زعفران، والزنجبيل. الزنجبيل سي تري بون بور لا سونتي. اذا نحركهم. اللي عندها الوقت elle peut faire هاد لا ماريناد وتخليها في الفريغو. اللي ما عندهاش ديرها تو سويت وتطيبها في الفور à 180 دوغري. بون جو بريفير نستعمل يدي با ميو باش ندخل مليح هكذا. فوالا اللي عنده الغطا كيما انا هذه يدير مغطي، سينو يديرلو بابي الومنيوم. اذا هنا ما بيد تاع اللحم راه يطيب والدجاج راهم يطيبوا. انا جو بروفيت باش نفور الطعام تاعي. هنا نستعمل طعام موين متوسط، وكل واحد كيف نحب النوعيه تاع الطعام تاعو. دونك ديبي ندير شويه زيت باش ما يسقش، ما يتفورش بيتو. ما كاش اسهل من الطعام، دونك ما تخافوش منه. الوغ اللي عندها طعام اللي مفتول في الدار تقدر تشلو تحت العين كاريمون. اللي ما عندهاش كيما انا اليوم هذا راني دايره تاع لي ساشي، تبدا تشمخ فيه غير بالعقل. فوالا غير بيديكم درتو هكذا سي باسيل، ما تخافوش.
تقدروا تسيو كميه صغيره. هو لو بوت تاع الطعام كامل نعرفو نفغروه، بصح كاين اللي يكون طري يجي طري، كاين اللي ما يجيش طري. دونك هذيك هي اللي نوري لكم لاستوس. الوغ نبدا هكذا. هنا كي تشوفوه كامل تشمخ ترنخ كامل، نخليوه بوندون 5 مينوت ولا. نزيد شويه نشمخو. ما تخافوش لان راح يشرب كامل هذاك الماء. وشنو لازم نديرو له هكذا باش ما يلصقش في بعضو البعض. فوالا نخلوه نخليه 5 مينوت نعاود نرجع ليه. هنا رجعت للطعام نتاعي. شوفوا لهنا راه شرب كامل هذاك الماء. غنديرو له بهذه الطريقه باش ما يبقاوش هذوك الكويرات الصغار. تحلوه كامل كما رانا دايرين له الزيت، دونك كامل ما تخافوش. entre temps نقيو الخضره نتاعنا. دونك انا استعملت قرعه زروديه لفت، 2 حبيبات لفت والبطاطا. دونك هنا اللفت اختياريه، اللي ما يحبش اللفت سي نافي، ما يحبش اللفت ما يديرش. مي زروديه والقرعه والبطاطا نظن بلي في لو كسكس رويال سي ضروري. هنا كما راكم تشوفوا الطعام تاعنا راهو فار. دونك راح نعطيكم اون استوس باش تفوروه 2 فوا با بلوس، ما نزيدوش لا 3 فوا. دونك لاستوس سي كو هنا كي نشمخو بالماء ندير الماء سخون. تقدروا تدوا الماء تاع القدره اللي فار فيها الطعام وزيدوا لها شويه بارد، ولا ديروا ماء تكونوا مسخنينه في الكاسرونه. دونك فوالا انا هنا نعطيكم العبر هذا. شوفوا اسمح لي هنا فوالا العبر هذا ندير فيه بالكميه هذه، ندير فيه هذه هي كميه تاع الملح. ومن بعد ذوقوا بيان سور الا شفتوه مسوس زيدوا، مي فو ميو ما تكثروش النهار الاول. دونك نحل هذا فوالا. هو راهو في الكسكاس نشمخو كامل بهذا الماء تاع الماء سخون. نزيد لهنا حتى نشوفو خرج تحت الكسكاس. هنا نزيد لو 3 بول. هنا بصح ما نكثروش، اون سي جامي يغلبكم ولا. دونك شوفوا لهنا الماء راه سار شويه لهنا، نخلوه 5 مينوت دوك هذاك الماء كامل يشرب. باسكو هذه لا بروميير ايتاب سي تري امبورطون باش ما نبقاوش غير نشمخو فيه ونعاودو نفورو فيه. هنا بعد 5 مينوت شوفوا لهنا الماء اللي هبط من الكسكاس كامل نشف. فوالا نقلبو. فوالا هنايا بالمغرفه باسكو سي تري شو. هنا ما بيدرا سخون منقدرش نستعملو الايادي. درت له شويه زيت، شويه برك. هنا بعد ما برد نقدر نستعمل يديا. فوالا هكذا
برفق، ونبدا نحل هذاك التيبول هذوك الكرات هذوك هكذا. اذا هنا الاولى سمختو بالماء سخون، وراه دوك تشوفوا راه نشف. دونك على حساب يديكم ديروا هكذا. اذا شفتوه مازال حرش ناشف نزيدو نكملوا بالماء، مي هذه المره نديروا الماء البارد ماشي الماء السخون. دونك فوالا عندكم ميزانكم، وما تكثروش الماء حتى يجي معجن. كل مره ديروا له هكذا هنا الكوتي وتخلوه ينشف شويه، ومن بعد زيت تمسو بين يديك. الا صبتو هكذا كيما هكذا مازال مشمخ مازال يابس، بصح ما نكثرلوش التشماخ، نخليه يريح ونزيد نعاود نشمخو غير بالعقل حتى نحسو بلي فريمون بين يديا الاخر لي غران دو كسكس يعني رطب. فوالا لو بوت سي كو يجي رطب ماشي معجن. فوالا نخليه 2-3 مينوت هكذا ونزيد نشوف نزيد الماء ولا لا. هنا كما راكم تشوفوا لاصوص تاعي راهي واجده. نحط بوندون 5 مينوت الخضره نتاعي. فوالا نحط البطاطا كما قلنا، القرعه، اللفت، زروديه درناها مع اللحم مي كويسون. سي ان بلا تري ريش. بيان سور ماشي دائما نديرو الكسكس رويال، تكون مناسبه ولا يجيكم ضيف عزيز ولا مرة على مرة on se fait plaisir. خليه 5 مينوت با بلوس باش ما تطيحليش الخضره ونرجع لكم. نرجع للطعام نتاعي خليته يريح شويه. دونك نزيد نمسو بلي راه مازال حرش. قلت لكم لو بوت ماشي يكون معجن تكثروا له الماء ويتعجن يولي معجن كي العجينه، انما لازم يكون ناشف ولي غران هادو رطب. دونك هنا كي ندير هكذا مازال حرش، انا غنزيد له شويه الماء. فوالا غير شويه هنايا ما نكثرش بزاف. فوالا كاش اسهل من الطعام. وشنو لازم الواحد يسيي كميات صغيره ومن بعد غير يدي لاستيس ويبرون لا مان، واللي هو اسهل حاجه هو الطعام سواء في لاصوص تاعو ولا في الفوار. هنا ما لازمش نتقلقوا قال مازال حرش نكثر له الماء بزاف. دونك نضيف له غير بشوي نخليه يرتاح ونعاود نزيد نضيف له غير بشوي حتى نصيب لي غران رطب. انا نظن هنا بلي سي بون. انا كي راني نديرو هكذا راهو فريمون رطب بين يديا. الوغ هنا واش ندير له، نخليه يريح، نغطيه، وكي نعول باش نحطو ندغيس لا طابل نفور تفويره زوجه اي ندغيس لو بلا دو سيرفيس. حنا ما نساوش البنات لو بولي نتاعي قريب ما نسيتو في الفور، ما نساوش. دونك شوفوا لهنا راهو طاب. فوالا يتحمر بيان. هنا جي في دو ملتي تاش، سي بور سا قريب ما نسيتو في الفور. لي زانفورماتيسيان يعرفوا شنو معناها الملتي تاش، سادير فير بليزيور شوز ان ميم طون. دونك هنا طيبت اللحم في لاكوكوت، درت لو بولي في الفور، ونزيد درك نقلي المركاز. ومن بعد ما نفور تفويره الزوجه تاع الطعام نوري لكم لو دريساج اللي هو المرحله المهمه جدا باش فريمون vous allez épater vos proches. هنا نديرو في الطبق اللي نقدمو فيه.
الكسكس رويال من الأحسن يندار تقدم في طبق، نقولو حنا مع بعض كامل جماعة، ماشي كل واحد وطبسيه. هنا نديرو فوالا درنا هنا كآخر مرحلة ونمسح فاكولتاتيف ماشي شرط. نديرو هنايا مع المرقة نديرو شوية هريسة. شوفوا هنا انا ما نكثرش باسكو ولادي ما يحبوش الحار. فوالا خليكم مع الصور. خواتاتي صديقاتي حبيباتي، هذا هو طبق الكسكس رويال. نقدمه لكم من قلب قلبي، ان شاء الله تنجحوا فيه. وراه جاي في الايام القريبه عاشوراء، ماذا بكم تفرحوا لا فامي نتاعكم ووليداتكم. دونك شهيتكم بالصحه والهنا وصحه فطوركم.